في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نبيرسيستيو بطريقه اخرى من غير لانستونسياسيون ديال لوبجي، ومن بعد نبقى نافيكتيو لي فالور اللي كاينين في الريكويست لشاك اتريبيو عندي في لوبجي، ومن بعد نديرو السيف. هذه طريقه بروفيسيونيل. ولكن كاينه واحد الطريقه واحده اخرى باش يمكن ليا انغوجيستري اون ماس ديال لي زانفورماسيون بلا ما نبقى ندير لانستونسياسيون اي لاسينيمنت اي اوسي من بلا ما ندير سيف. غادي نحيد هاد لو بوت كود كامل اللي كاين هنايا، و بلاص ما غادي انستونسيا ان اوبجي غادي نستعمل ديريكتومون لو موديل ديالي بوست. الوغ باي ديفولت فيه واحد لا ميثود اللي هي ستاتيك كرييت، تنقولوا ستاتيك سيتادير يمكن لي ناكسيدي لها بلا ما انستونسيا ان اوبجي. هاد لا ميثود كرييت يغوسوا ان طابلو ديال لي دوني. هاد الطابلو ديال لي دوني حنا شنو نورمالمون خاصنا افيكتي البوست، نافيكتي ليه تايتل كونتنت سلوغ اي اكتيف. Pour le moment les informations اللي جايين عندي من الريكويست كاينين جوج title and content، وبالتالي باش نريكوبيريهم غادي نستعمل الريكويست فلاش باش نريكوبيري كاع داكشي اللي كاين عندي في الريكويست. كاينه لا ميثود all اللي تتريتورني ان تابلو، لانه قلنا كرييت خاصني ندوز ليه ان تابلو، وهاد all تتريتورني كاع لي زانفورماسيون اللي كاينين في الريكويست اونفويي فيا لو فورمولير سو فون دان تابلو. مزيان. لو بروبليم اللي كاين هو انه راه في الريكويست جاي فيه حتى التوكن. الوغ باش نسبيسيفي غير لي شون اللي بغيت يمكن لي على بلاصه انا ندير اول، على بلاصه انني نستعمل اول ندير اونلي، وهنايا غادي نسبيسيفي غير لي شون اللي بغيت نستقبل تايتل ونستقبلهم سو فورم دان تابلو، وهنايا الكونتنت غنمونسيوني غير لي شون اللي بغيت نستقبل. نورمالمون راه عندي التايتل والكونتنت والتوكن، انا التوكن ما ديما ندير به هنايا تايتل اند كونتنت. لو بروبليم الثاني كيفاش يمكن لي ندوز السلوغ الاكتيف ساشون كو ما عنديش لانفورماسيون ديال السلوغ الاكتيف تنجيبوهم سلوغ تنجينيريو فيا لو تايتل، والاكتيف تنافيكتي له باي ديفولت فولس. انا ما يمكنليش نافيكتي لانه اين فوا اكزيكوتي هاد لا لين سيتادير كو غادي دار لا بيرسيستونس في لا باز. الوغ باش نحلو لو بروبليم غادي ناخد هاد الريكويست اونلي تايتل كونتنت ندير لهم كنترول اكس ونحاول نافيكتيهم اون فاريابل نسميها داتا، افيكتي ليهم الريكويست، ومن بعد غادي نموديفي شويه في هاد الطابلو ديال الداتا. غادي نزيد ليه ان نوفو اتريبيو خاصو يكون سميتو سلوغ بنفس لو شون اللي كاين في لا باز، ونافيكتي ليه دابا لو سلوغ يمكن لي نجينيريه فيا لو تايتل. دونك غندير اس تي ار سلوغ، وهنايا غادي ندوز ليه داتا فيها التايتل، ou le pattern utilisé, on va remplacer les espaces avec le dash ou la tirée de 6. هذه بالنسبة للسلوغ. بالنسبة للأكتيف la même chose، غادي ajouter un nouveau champ وغادي affecter ليه par défaut une valeur اللي غادي تكون boolean false. دابا هاد الداتا هي اللي غادي ندوز في الكرييت. دونك ندير هنايا دولار داتا enregistré ونمشيو نفيريفيو هادشي اللي درنا دابا. دونك غادي نكليك على نيو بوست، غادي ندير اد بوست باش نشوف واش غادي يعطيني لو سيستيم دو فاليداسيون. فوالا سا مارش تري بيان. ندير دابا learn java spring boot، جو كليك سور entrée ولاحظوا معايا اعطيني ان بروبليم. غيقول لي بان add title to available property to allow mass assignment on app post. Alors le problème une fois تن utiliser هاد لا ميثود create يعني غادي نديرو لا ماس، يعني غنبقاو انغيستريو اون ماس ديال لي دوني، وبالتالي غادي يقول لي الله يخليك سبيسيفي لي لي شون اللي غنبقى ناخذ اون كونسيديراسيون بيان سور اللي غياخذ اون كونسيديراسيون باش انغيستري ولا بيرسيستي في البوست. دونك غادي نمشيو للموديل بوست وغادي نديكلاري هنايا واحد لا فاريابل. لا فاريابل خاصها ديكلارا بروتيكتد لانها سي اون فاريابل ديال لارافيل. هاد لا فاريابل ضروري ما تسميوها فيلبل، وغادي نعطيوها ان طابلو ديال لي شون اللي غادي نبقاو نخدمو بهم. اول واحد هو التايتل، ثاني حاجه هي الكونتنت، ثالث حاجه هو لو سلوغ، والرابع حاجه هي الاكتيف. لان يقد يدير لا ريسيبسيون هنايا نقدو نديرو لا كونستركسيون ديال دوطخ انفورماسيون، وبالتالي خاصني نقول ليه شنو هما لي زانفورماسيون اللي غياخذ اون كونسيديراسيون. اللي غياخذ اون كونسيديراسيون هو التايتل والكونتنت السلوغ والاكتيف. دونك الداتا في الاول يغوصوا التايتل والكونتنت، ومن بعد تنجينيري حنايا السلوغ والاكتيف، وبالتالي غادي لا ريسيبسيون ديال لي 4 شون في الكرييت.
دابا إلا رجعت encore une fois le formulaire ديالي وندير submit وشوفوا دابا غادي دار l'enregistrement sans problème. Voilà, donc le post was created. إلا هبطنا لتحت نلقاو learn Java, Java Spring Boot. bien cliquez là le post غيعطيني show avec le ID 12. السلام عليكم.